السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة وأفضل السلام. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ النهاردة هنعمل مع بعض البيتزا الاقتصادية الموفرة زي ما بيقولوا. هنا كنت جبت نص كيلو دقيق، عليه شوية ملح، وجايبة حبة بيكنج باودر، ما يجيش معلقة صغيرة، قولي مثلا نص معلقة. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة وأفضل السلام. الكيس البودر ده أنا بشتريه بحطه في التلاجة، بستعمله على كذا مرة، بيكفيني حوالي 4 5 مرات. والكوباية دي كنت حاطة فيها معلقة سكر ومعلقة خميرة وحبة زعتر، ومدوباهم بحبة مية. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. هنا خلطت المكونات السايبة كلها، بدأت بقى نزلت بالخميرة اهو، وهبدأ ان انا انزل بالمية واحدة واحدة، وبعدين نغلف العجينة بالزيت. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة وافضل السلام. زي ما انتوا شايفين انا بحط المية، مش بحطها كلها كمية واحدة، انا بحط حبة بحبة عشان اشوف العجينة هتقبل معايا ايه. اي عجينة معاكي ما تقوليش مثلا ان انا احط الكيلو دقيق عليه نص كيلو مية، لا، حسب ما الدقيق نفسه يقبل السوائل. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. الكوباية اللي فيها المية دي، الكوباية دي كان مكانها لبن، يعني انا المية مش حاطة فيها حاجة، عشان كده المية مبيضة شوية. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. انا كنت قفلت العجينة اهي، وزي ما قلت لكم قبل كده في الفيديوهات، مادام ايدك نضفت اعرف ان العجينة كده 100 100. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. ايدك نضفت والطبق من الجناب كده نضف خلاص كده، والعجينة لمت، يبقى كده 100 100، انت ماشية صح. عامة العجينة بتاعت البيتزا بتحب ان هي تكون طرية شوية. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله، عشان لما تيجي تفرديها تبقى تمام معاك. وهوريها لكم بقى اما تخمر. هنا اهو بقفلها عشان احط على وشها حبة زيت اهو، ايدي نضيفة قدامكم اهي، مش مليانة عجين ولا حاجة. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. اشيلها احطها في مكان دافي، يا اما اغطيها بحاجة تقيلة، واحنا عامة في الحر فهي بتخمر بسرعة. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوة الا بالله. اتأكدوا من كميتها في الطبق عشان تشوفوا ما شاء الله اما تخمر هتبقى كميتها اتحولت ازاي. هوقف الفيديو بقى وارجع لكم تاني. هنا كنت رجعت لكم بقى وانا جبت ايه الحاجات اللي انا يعني، ده كنت جبت 5 فصوص توم وبصلايه عشان اعمل التخديعه اللي انا بدهن بيها وش البيتزا. هنا كنت قطعت البصلايه وال5 فصوص توم وبدأوا ان هم يحمروا اهو، وكنت ضربت الطماطم برضو وصفيتها. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. هنزل بالطماطم، هجيب بقى التوابل بتاعتي. التوابل بتاعتي عباره عن ايه؟ نص معلقه كمون، نص معلقه فلفل اسود، نص معلقه كزبره ناعمه، نص معلقه زعتر، نص معلقه سكر، ونص معلقه ملح، عشان الطعم يبقى مقارب للكاتشب كده، عشان تبقى التخديعه مسكره كده زي الكاتشب، مززه، ولا انت عارفه ليه حادقه ولا انت عارفه ليه مسكره، طعمه. هسيبها بقى تستوي براحتها وارجع للمكونات اللي انا هجهز بها البيتزا. هنا كنت جايبه ب10 جنيه لانشون ومقطعه زي ما انتم شايفين، وعندي هنا قطعه جبنه قريش و3 زيتونات. كل ده طبعا هعمله شرايح كده، و3 قرون فلفل، قرنين شطه بس باردين، 3 طماطمات اهي، جبنه قريش اهي زي ما انتم شايفين. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. وجبنه موتزاريلا. والعجينه اهي ما شاء الله تبارك الله، خمرت وما شاء الله عليها وحجمها تضاعف. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاه وافضل السلام. ما لزقتش في ايدي خالص، زي ما انتم شايفين بفرد لكم ايدي، ما فيش شاء الله ما فيش حاجه لازقه فيها خالص. هبدا بقى ان انا اقطع كل ده وابص على التخديعه بالمره، وارجع لكم تاني بعد ما اقطع. التخديعه خلاص بتختم اهي. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. انا كنت جبت الصاج اللي انا هعمل فيه، انا جبت اكبر صاج عندي. بسم الله ما شاء الله، ولا حول ولا قوه الا بالله. احط حبه زيت وابدا ان انا ايه
افرد العجينه، وهنا كان كل حاجه احطها على وش العجينه حطها جنبي. العجينه اهي افضها في الصينيه، بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوه الا بالله. هنا كنت فردتها، هبدأ بقى ان انا اشكها بالشوكة في كل حتة عشان تبقى ايه ما تقبش معايا، لان هي ما شاء الله خمرانة كويس جدا. فلو انا عملتها زي ما هي كده هتقب معايا، مش هتبقى بيتزا، ده هتبقى قرصة ولا قماجة، فانا مش عايزة كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة وافضل السلام. انا ماشية معاكم الخطوة بخطوة، ولا مونتاج ولا اي حاجة. هنا كنت شكيتها في كل ناحية. هبدأ بقى ان انا انزل بالصلصة وادهنها كويس، ومش هكتر برضو الصلصة عشان تبقى في المعقول وطعمها معقول. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة وافضل السلام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة وافضل السلام. هنا كنت دهنت الوش كله. هبدأ بقى ان انا انزل بالشرايح اللي انا مقطعاها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة وافضل السلام. هفرد الشرايح دي في جميع النواحي. هنا كنت فردتها كلها ما شاء الله، شكلها حلو قوي. وهنزل بقى باللانشون والجبنه الموتزاريلا على الجبنه القريش، هحطها هي اخر حاجه. والله العظيم كان طعمها روعه، وحياة ربنا انا احمد ابني بيقول لي يا ماما جامده جامده جامده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة وافضل السلام. عندك فراخ وعايزة تحطي فراخ حطي، عندك لحمة وعايزة تحطي لحمة حطي، بس انا عملتها باللانشون لان انا قلت لكم في بداية الفيديو ان انا هعمل لكم بيتزا اقتصادية مش هتكلفكم كتير. فانت لو عندك حاجة زيادة وعايزة تحطها حطيها، مش هتزعلك في حاجة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة وافضل السلام. هنا بقى هبدأ ارش الجبنة كلها وارجع لكم تاني. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة وافضل السلام. هنا كنت فردت الجبنة بقى كلها ودخلتها الفرن. ما شاء الله مش هتاخد اي وقت، في ثانية تحمر من فوق ومن تحت. وهتابع معاكم برضو لغاية ما تشوفوها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة وافضل السلام. هنا هي كانت احمرت وكانت قبت كمان، وكان شكلها تحفة، واتشربت من الجبنة والجبنة اتشربت منها، وكان طعمها والله روعة. انا للاسف بقى ما قدرتش اطلع لكم يعني جزء منها اوري لكم المطه بتاعتها ولا اوريكم شكلها، لان والله العظيم انا جيت اطلع يعني جيت لسه بفكر ان انا اجيبها عشان اقطع، اتلسحت في ايدي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة وافضل السلام. اهو زي ما انتم شايفين بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. ما شاء الله ما شاء الله. والله يعني بعيد عن ان شكلها حلو، والله طعمها كان جميل جدا جدا. ولا تقولي لي بقى محطوط عليها لحمة ولا فراخ ولا اي حاجة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة وافضل السلام. تبارك الخلاق. بسم الله ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، اتمنى منكم شير ولايك، واستنوا منه كل جديد. ولو عندكم اي حاجة اكتبوها لي في التعليقات وانا هنزلها لكم بمشيئة الله. اتمنى ان انتم تكونوا استفدتوا حاجة النهاردة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة وافضل السلام. اتمنى ان انتم تجربوها.